انت كنت معاه؟ ها؟ انت كنت معاه في ديك الليلة والغدوه ان شاء الله صارت الواقعه. نتفارقوا، كنا نخدموا العراس كيف كيف، كنا كعندنا orchestre، des fois يعيط لي نخدم معاه، des fois نعيط له يخدم معايا. بصح كاينه اغنية كنتوا توجدوا فيها قبل الوفاة تاعو؟ كاين 14، ما درنا حتى وحده. نجمو نعرفوا اغنية من غنى هذيك؟ سماوات. نكذب عليك، كاين. يعني من 14 ما درتوا حتى وحده؟ وجدتوهم ما خدمتوهمش؟ ما خدمنا حتى وحده، جبتهم نهار الموت تاعو، جبتهم نهار من قبل انا. باش نعطيه 14 باش يختار واحد زوج ولا ثلاثه، ماشي كاع ليه 14. باش يختار زعما les meilleurs، خليت له ال choix ليه، ما شافهمش كاع مسكين. هذه بلا ربعه والخميس. لا ربعه. كيفاش الخميس تسجل الصباح. كيفاش تلقيت خبر الوفاة ديالو؟ ها؟ وين كنت؟ كيفاش تلقيت خبر الوفاة ديالو؟ كنت انا واحد éditeur قاضي ميسوم الله يرحمه. زاد اليوم. زاد اليوم. كنا في البيرو تاعو، bureau plateau، في البيرو قاعد انا وياه، ومن بعد صونا التليفون. ما كاش كاين ال fixe ذاك الوقت، ما كاش كاين الموبيل. كان ال fixe. صونا التليفون ال fixe، رفد يهضر، او بالك ما كش منها، وانا قاعد معاه راسي وراسو، تنوض شغل مخلوع، عود قال له اوكوبا. وليدو وليد الميسوم هذا يقرا في ال lycée وين يسكن حسني. حسني في قدام دارهم. مع الخرجه 12 يخرجوا. ونيشان. 12 و20. هذاك هو الوقت. خرجوا لقوا الغاشي، واش دار مسكين بالخلعه وكاع، خاف، راح هذوك تاع les pièces، عيط لباباه في التليفون، قال له يا ودي voilà ها وشكون ما حسن يقتلوه. ومن بعد نضنا قفدنا ركبناه ودنا للحانوت من بلاطو، ودنا الحانوت عند بوعلام ديسكو مغرب. قال له بوعلام اطلع اطلع اطلع، قول لي هو ال rideau، هو ال rideau تاع ديسكو مغرب الحانوت وركب. واش كاين؟ قال له حسني قتلوه. طلعنا لدار حسني باش نشوفوا، ما كاش مين تفوت، مغلوقه. ماشي مقلبه. عيينا نشوفوا كيف عاود، قالوا غير روح، قالوا باينة هذه، ما كاش زعما كاينه منها. عاود ولينا عودنا من بعد وهران كاع غلقت. تما. عقل كاع غلقت وهران. وقت حاضر. الخبر كي انتشر في ديك ال période يعلم ربي، pourtant ما كاش كاين وسائل اعلام ما كان. كي قال لك وهران تبلعت، c'est que وهران تبلعت. تبلعت. كنت حاضر انا، وهران تبلعت. إيه لو. C'était la première fois اللي نسي déplaçaw même المقبره. ودي الكيران انا عاقل، les cars معمرين جايين، ماشي من وهران. من الولايات. من الولايات جايين، يا ودي اسكت برك.